السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخباركم طيبين؟ زياد 96. اليوم النصر والهلال، المباراة بدت لها 5 دقائق الآن، بسم الله. راح أكون حيادي قد ما أقدر، راح أكون في النص، مع أني ودي أن النصر يفوز عشان تكون في منافسة أقوى للدوري ونبعد عن أقرب منافس اللي هو الهلال، لكن بإذن الله مباراة حلوة. Let's go. يصطدم في اللقطة الماضية مع سافيتش، يسقط يا كريستيانو، لا تدافع يا كريستيانو، خليك كتف كتف. خليك قدام يا كريستيانو. شوف اللقطة الماضية والكرة التي تحت في تاريخ الديربي بالنسبة لأصحاب القمصان الزرقاء. والله ساديو انفراد هنا وانفراد هنا. تمريرة إلى ساديو، عدى. اوه. حاول فيها لكن الكرة اول مرة يعرض صح ساديو. دوران، إنهم ينتظرون ليلة. هاجم هنا، هاجم هنا. ايوه، نبغى زي كذا يا شباب. كان يفعل الأمر ذا هكذا، ولعل هذا القميص كان أكثر من حضر في تاريخ هذا الديربي ب 21 هدف. قرايه سيئه. عبد الله، الكرة بترجع مرة أخرى في الجهة اليمنى. هذه هجمة خطيرة. مكان عادت إلى مانكو، وصلت إلى الهلال. بتشوت. تصويبة وتصويبة يا رب. هناك في النص. الكرة المقطوعة، تعود الكرة مرة تكتيف أيضا بالنسبة لفريق الهلال مشاهدينا. يا ولد يا ولد، ايش التيفو ذا؟ لا حول ولا قوة الا بالله، الله يرحمكم. هذه اللحظات التي يرسمون فيها هذا التيفو والأحاديث. فشل ذريع والله، والله تيفو سيء والله، معليش، بدون اي حيادية الى متى يا اخي؟ متى تضبطوا تيفو كويس؟ الملعب ابدا ما كان عذر، هذا الاتحاد جاء في هذا الملعب وضبط تيفو زي الناس. لازم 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 تحسين في رابطة الهلال وجماهير الهلال. يا ولد يا ولد، ينزل من هنا يرتفع هنا، ينزل من هنا يرتفع هنا. ضبط التيفو يا ولد، خلصونا. بس اللي فوق هل هو المفروض تكملة للوجه؟ لأن ما ندري والله. يا ساتر يا ساتر. ممكن التيفو عن واحد فيه Down syndrome، وجه كذا. في مكان باتجاه ايمن يحيى، وقوف الكره ما زالت. نصر يحيى، اوه اوه اوه، والله يحيى لعيب، ايمن يحيى لعيب قسم بالله. الدفاعية، الكره بتتحول مرة اخرى بعد ذلك الى ضربه مرمى يا سلطان الغنام. الامل يبقينا احياء، ولذلك هذا ديربي يامل من خلاله الفريق. يا عمري يا الباص، اوبا، اوه، دوران كيف ضاعت ذي؟ مستحيل يا نصر، مستحيل. الكرة شمر بروزو، بعد ذلك الكرة العرضية في مكان المتسلل. يا الله، والله هذا كان الهدف الأول. تعوض يا جون دوران، شوف بيوت. والله كان الهدف الأول ذا. أنهم لا يصدقون إنه يعض أصابع. من هذولي؟ عن 19 أو تتحدث عن 21 هدف. ايش السالفة؟ سجلت في الفترة. من الاشخاص هذولي؟ ليه الكاميرا عليهم؟ من خلالها حتى هذه اللحظات محاولة. مخرج تعبان تعبان، مخرج يبغى له سفرة. تتحول مرة أخرى من لكن نشاهد ذا اللي حلق شنبه. نشاهد هذا الصغير الذي يشجع فريقا كبيرا، نشاهد ردة فعل مستمرة. انظر وشاهد إلى هذه اللقطة الجميلة لهذا النصراوي ولهذه القبلة التي توجه لشعار الفريق. لم يلعب الكرة في مكان، وصلت إلى حمد اليامي، التمريرة تأتي، البينية تأتي، سالم الدوسري والكرة وصلت من مالكو وعادت إلى الفريق. وي. عرضية، عرضية متابعة يا رباه. خطيرة والله. الكرة بتروح. يا ولد الفريقين سيئين صدق والله العظيم، ما حد يعرف يستغل الهجمات زي الناس. أوه، في ضغط، في ضغط. عادت إلى كوليبالي، مباراة لو سجل فيها هدف سيتغير شكلها تماما. كريستيانو الحق، كريستيانو الحق، كريستيانو الحق، ايوه ايام العز. يا عمري يا عمري، شوت حلوة، ثبت شوت. حلو حلو حلو. كريستيانو لحق كورة يا عيال، كريستيانو لحق كورة من 15 سنة. سلومي. انا مع الكل، انا مع اللعب الحلو، اعطوني هدف في مكان. اوه سافيتش واقف غريبة، ليش ما يضغط؟ ايوه اعطونا رتم زي كذا. كورة سيئة، كورة سيئة يا عمري. ساديو، اوبا، اوه wow، لو ما سجل لاعبين النصر بيسجلوا البلاي في بابا. لو ما سجل لعيبة النصر بيسجلوا لعيبة الهلال في بابهم. يعني عشان تقصون اللقطة ذي وتحطونها clips في تيك توك وذا. wow، الآن بدت المباراة، المباراة بدت على نهاية الشوط الأول، نهاية. والله ما ترى سالم. اوه جت ساديو، حلوة قصة يا دوران. ايش فيه، ايش فيه دوران؟ دوران اليوم شكله بالمطرقة، دق مطرقة، دق مطرقة على مخه. فون معي في الرأي هذا. حاليا ماركوس ليوناردو أفضل كمهاجم من مترو. أنت في الهلال حاليا تحتاج المهاجم السريع. البينيات اللي قاعدين يلعبونها الهلال طويلة أو سريعة إلى حد ما على مترو. في حد يعطيك عرضيات يا مترو، فأنت تحتاج ماركوس ليوناردو. وهذا هجمة، هذه هجمة خطيرة. أوبا! يا نجدي ايش عادك تبغى اكثر من كذا؟ اي والله ماذا اضعت على الزاوية ذيك، ولا نقزها الكريستيانو، حرام عليك. صدها، لا صدها بونو، صدها، نقزها لهذا، نقزها لهذا الاملط. شوف سال سلطان. على الحسن، انا قايل لك فاول. شي نفخ عليه. والله شوت. يا الله علي الحسن اللي كان ناكبهم طول الموسم هو اللي يسجل الحين، وهدف عالمي. مستحيل مستحيل. wow wow يا سيناريو، مالله سيناريوهات، مالله سيناريوهات. علي الحسن اللي كل النصراوية يلعنوا فيه، اللي كان ناكبهم، اللي كان سبب خسارات كثيرة، هو اللي فوزهم الحين. أوه. والله علقه يا الله، والله هدف، والله مستحيلة، يا ساتر، ما شاء الله تبارك الله. والله عوض عن 1000 مباراة، عن 1000 مباراة سابقة لعلي الحسن. ما شاء الله الشوتة، والله عوض عوض، عوضهم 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 على الحسن غير طبيعي. ما ادري ايش كان يشوف فيه بيولي عشان يدخله في مباراة قوية زي كذا، طلع كان يشوف فيه الاشياء هذه. wow wow يا علي الحسن، wow حسن، wow. كان من بداية المباراة باصات كويسة، بينيات كويسة، والحين يشبك امها في 90. مو طبيعي، مو طبيعي يا ولد الحاسة، مو طبيعي يا ولد الحاسة. هو خلص شوط، بطل هذا، بطل الشوط علي الحسن. wow wow، مستوى من بداية الشوط، سواء كان من باصات، سواء كان بينيات، سواء كان من الهدف اللي مو طبيعي اللي مشبك امه في 90. مو طبيعي علي الحسن، مو طبيعي. wow. عوض، واي عوض من علي الحسن. نشوفكم الشوط الثاني. يا عيال يا عيال يا عيال، الشوط تو بادي، كريستيانو سجل ولا لا؟ ما شفت الهدف. بدون ردة فعل واضحة حتى الآن. ابى اشوف الهدف. لضربتين في هذا ابى اشوف الهدف. فهل استغلال الامور؟ هل ستكون خلف هذه الامور الان يا كريستيانو رونالدو؟ هل تخيل كريستيانو يسجل هذا الفاول او يصنع منه، تخيل. بالطريق المختصرة للوصول. والله يا الهلال سيء. سنشاهد كريستيانو، سنشاهد كريستيانو. الدون يريدها ليلة من لياليه الكبيرة جدا. صعبة الزاوية. دون كريستيانو الا اذا في كرة ثابتة جاء على الزاوية القريبة، يا بيسطحها يا بيصنع. shoot، لا، ايش قاعد تسوي يا علي؟ تعود الكرة من جديد، ما زالت نصراوية، ما زالت نصراوية. العرضية، حلو. الرأسية، ووو! مستحيلة. نصر منو ذا اللي بغى يدبل؟ ضاع يا كريستيانو، يا للشوط، يا للذكريات، من اللي بغى يعطيها مقصيه ذا؟ سلطان غنام. حلوة. كانت نصف backward. wow، لكن ما لبسها. مقصيه. إنه يقدم ما يثير الشعور، يا ساتر يا كريس. ما يعيد الذكريات، ما يحرك المشاعر. نعم، بعد ذلك ابتدت هي صارت الى احا. صارت الى سافيتش. سافيتش مسرع. فيها يتقدم فيها. احا. متابعة سالم. بل. تأخر. بل يا سالم. الله الله. سالم كيف ضيعها؟ كم حارس لهذا المرمى، اخبروني كم حارس wow. اخبروني يا wow، قاعد يضرب بالكورة. كانت لا تدير لها ظهره في الديربي. سافيتش مسرع لكن عطى pass، يا الله. مستحيل. طيب عشان التمريرة، شوف التلاعب بين الثلاثة. اوه يا بنتو، طلعها برجله. الفرصة بتضيع، الديربي لم ينتهي. دقيقة 65، إذا ما سجل الهلال ما راح يرجع. لكن الكرة بتتخلص، تعود الكرة مرة إلى الدقيقة 65، إذا الهلال ما سجل ما راح يرجع. يتعبهم اوتافيو. أنت إيش اللي تحتاج تسويه يا بيولي حاليا؟ إنك ما تزيد دفاع، تزيد هجوم. قفل، خلك تخلص المباراة خلاص. تتراجع حتلقم. عرضية راسية، الله. أحا، الدقيقة 61 وجابوا الهدف الأول. يعني في رجعة، لأني أنا قلت إلى الدقيقة 65، هم جو دقيقة 61. أوه، فيها. يعيدهم خطوة واحدة. لا لا، ساديو ماني، ساديو ماني كاسر التسلل. فارق ولا يستسلم، إنهم بردة شو. فعل. انظر إلى هذا القلب، انظر، انظر إلى هذا العاشق، يا للسعادة. إنسان غريب. على طريقة مدافع الحمد. يسار. وصلت إلى كريستيانو، وصلت كريستيانو، إلى شوف كريستيانو، كريستيانو. control. أوبا، أوبا. أناني، أناني، أقسم بالله والله ما راح تفلح، والله، والله لو رجع النصر أن منه. دايما والله أني حسيت أنه بشوت. شوفه، شوف روزو، شوف دوران. لو رجع الهلال من اللقطة دي، زاوية صعبة، صعبة جدا عليك. إيش فيها لو ناولت؟ ممكن هذا هو الهدف اللي يسبب فوز للنصر، أو يكون سبب لفوز النصر. بالديربي بالنسبة للنصر أيضا في الماضيتين. شوف هنا السعادة الكبيرة التي كانت والاحتفالية بعد ذلك. شوفوا بروزو، شوفوا بروزو، الله يا بروزو. ساديو ينطلق، هل اكتفى؟ قاتل مرة كريستيانو، انه يحضر في هذه المواعيد. سي. هذا هو كريستيانو رونالدو. بعض راموس. الأشياء التي لا تنتهي. نعم. في ثالث يمكن أن للنصر. يكون الحوار. نعم. ما أدري، أحس. عند كريستيانو يكون القرار انه يحتفل ويسجل. الهلال هنا وقف على قدم واحدة. دينج. سافيتش يرتقي، دينج. علي البليهي يكملها. 2-1. هذه قصة الديربي مشاهدينا متابعينا. هل ما زال ساديو؟ مرة أخرى في مكان إلى ساديو ماني. ساديو أقصى اليسار. كريس. بو، أوبا يا كريس. الله، العرضية كريستيانو. كريس مجنح اول شيء، مرة مرور حلو، لكن عرضياته يا اخي ما اخبرنا على يعرض زي الناس. والله يا انه سحب فيهم سحبه. الله على لقطة من لقطات اللاعب الرائع جدا. 70 نشوف ونتابع هذه اللحظات. ناصر الدوسري، رينا الولدي سيخرج، متعب الحربي سيشارك، باقي 9 دقائق، كانه سيخرج في هذا تبديلات كويسة لحد ما. لتنشيط الجهة اليسرى، تنشيط خط الوسط مرة أخرى، وكسب صراعات وثنائيات هذه المباراة أيضا. إلى بينتو، بيرسل كرة طويلة وعالية في مكان إلى جون دوران، سريع جون دوران، سريع جون دوران، سريع جون دوران، بيلعب لكرة، سقوط الكرة إلى خارج الملعب. يا للسرعة، يا للكرة المرتدة، يا للخطورة. ماذا يقول الحكم؟ شوف الصراع بين اثنين من المدافعين، جون دوران. أحا كانها يد. آي في يده، في يده. ماذا سيقولون؟ يحتج لاعبو النصر، يحتج جون دوران الذي يسقط في ارضية الملعب. يشرح ونشوف راح يرجع بنفسه، راح يرجع بنفسه خلاص. فيها قالوا له فيها شيء، ونشوف فيها شيء وخذوا فيها، لأنه متعب. أنا ايش قايل لكم من قبل يا عيال؟ إحقاقا الحق متعب مسوي زي كذا، هذه الكورة متعب سوزكا قرباف هنا. هذا الدربي مشاهدينا في مباراة السوبر، هذه اللقطة وهنا لمسة اليد من جانب متعب الحربي. واضحة يا عيال. بعد محاولة أيضا أم اللي متعمد كذا. يا واد اقعد يا واد. واضحة مرة واضحة. جاب يده. ايوه يا شيخ. يا متعب يا متعب يا متعب يا متعب. في زمن، في كاميرات، في فار، في حكم اجنبي اوروبي، تسوي زي كذا. واو. ركلة جزاء تحتسب يا جون دوران في هذا التوقيت بعد كرة مرتدة قاتل عليها كريس يمين يسار. والله العظيم اني حسيت ان كريس بيسجل مرة ثانية. اتوقع كريس مسجل هدف قبل شيء، يحس بثقة، بيحطها يمين ارضي جهة رونالدو، يمين ارضي يعني يسار بونو. فجر امها بس يا كريس، ولا تطيرها، لا تطيرها. اسمعني، ترى انا اعرف انك تسمعني من الرياض وانا في الدمام، لا تطيرها ارضي. شبوف شبوف. الله يا كريس، عطى سي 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 سي. ايوه يا شيخ، ايوه. عز عز، حي عينك، حي عينك، حي عينك يا كريس، حي عينك. 3-1 نفس ما توقعت قبل المباراة، قلت 3-1 على حسب الرتم، يا للهلال يا للنصر. ايوه يا سبيكان، ايوه. شوف ما يطالع الحارس، ذكي، حطها في النص. يا ذكي يا ذكي، خبرة بلنتيات هنا. يا شيخ يا شيخ يا شيخ، الله استانس يا نصراوي، استانس. ايوه ايوه ايوه. 12 دقيقة يا اخي، ليش الاوقات الاضافية هذه ما نشوفها الا في الدوري السعودي؟ 12 15 14. شوف الفلاشات. والله شكرا جمهور النصر، مع انه في ملعب هلال الا انه في show كويس، ولا التيفو هذاك المشوه. هذه خطيرة. سلام. مباراة كبيرة يا مكان، عزلتم مترو وحاولتم قدر الإمكان من جعل شباككم نظيفة. نصر مشاهدينا يصل إلى 54 نقطة، لديهم مباريات متبقية، يعيشون لحظات نصراوي. الله يحتفلون بعودتهم للفوز في بطولة الديربي أو في مباراة الديربي، لكنها بطولة بالنسبة للفريقين. لا عليك من الكلام، لا عليك من الكلام، دائما تكون للديربي فرحتان وأحيانا أكثر. حلو بروزو، بروزو ما شاء الله ماسك النص. في مكان عادت إلى أوتافيو. ترافي، جون دوران عطى. ايش ذا؟ والله جون دوران اليوم سيء. ايضا اسيوي في الموسم المقبل، كل ذلك مكاسب. ابو ثلاثة سار الليل يا ابو ثلاثة، ما تدري يمكن تصير أربعة. أحا والله ساديو يعني على توني امدحك توني امدحك توني امدحك على سوء وعلى الباصات الغريبة اللي يسويها، الا انه فيه اوه دخل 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 يا حي. الله ياخذك يا كريستيانو، كريستيانو اناني اناني اناني. حلوة حلوة، شوف داخل ساديو ماني. على الرغم من الباصات السيئة الا انه صدمنا اليوم. ساديو والله ما قصر، عط ساديو عط ساديو، احس بيسوي شيء. حلوة حلوة حلوة، يا سلام يا كريس، متسلل بعد. ضيعت واجد ضيعت واجد يا كريس. التمريره كان متسللا، ما في شيء ضاع ما في شيء ضاع. شوف كريستيانو رونالدو لقطة كاد ان يضيع، حرام يا اخي. اخر دقيقة ما ادري احس في هدف هنا ولا هنا. سافج في مكان الى متعب، متعب في مكان عرضية المتعب. وهذه السعادة التي يعبرون فيها بهذه الصورة. شوف جمهور النصر. العب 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 العب، خلصنا، خلينا نقفل على الطلب. بيب بيب، في box في box. سافيتش ودوران، حكم باقي ما صفر الصفر الثالث وعلى طول. اي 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 الشوط الاول كان ممل، الشوط الثاني wow مولع مولع، wow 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 wow. ديربي يعني وصل للمستوى اللي كنا احنا طامحين له. نصر متحسن، يستفيد من الفرص رغم الفرص الضائعة اليوم، يصلح اخطاء. هلال الى الان ما تغير، رتم في نزول مستمر، دوري مولع. نحن هنا من اجل هذا، we are here for this، نبغى هذه الاجواء. Let's go يا شيخ let's go. ونشوفكم بكره ديربي الاقوى. See you.